متابعينا الكرام، السلام عليكم. رجعنا لكم في فيديو جديد. احنا الان تنتواجدوا بنواحي مدينة الدار البيضاء، وبما يعني اننا يعني في هذا المكان الجميل متابعينا الكرام، اختاريت انني نتقاسم معكم يعني هذه الاجواء الطبيعية والاجواء الجميلة هنايا بهذه المنطقة هذه. وتشوفوا تبارك الله يعني مع هاد الشتا اللي صبات ومع هاد الخير ان شاء الله، يعني نشوفوا الدنيا تبارك الله راه ولات ما شاء الله. هاد البلاصة هنا فيها هو نقي، طبيعة، الورد، يعني اللي كتجي هنا كتحس بواحد الراحة نفسية وكتحس بواحد الارتياح اللي كبير. متابعينا الكرام، بلا ما نطول عليكم، اجيو تشوفوا معنا الاجواء هنايا وتعيشوا معنا اجواء ديال نهار العيد في الطبيعة، وتشوفوا يعني الاجواء هنا كيف دايرة. شوف تبارك الله تبارك الله هنا يعني راه صراحة راه واحد الجو متابعينا الكرام راه ما يمكنش، راه ما يمكنش، يعني واحد الجو اللي زوين بزاف، اللي غتجي انت اصلا غير غتوقف هنايا وغتشوف يعني هاد الصور وهاد المناظر، غادي تحس بواحد الراحة وغترتاح وغادي يعني ال moral ديالك غيصفى. اذا ها نتوما شوف شوف شوف، والحمد لله هنا راه كاين عائلات خارجين، كاين اللي جايبين وليداتهم، كاين اللي جايين يعني كاصدقاء هنايا خارجين، كاين اللي يعني جايين عائلات. وهنا صراحة راه مكان زوين، راه كاين اللي اكتشفوه بالصدفة، بحالنا حنا راه اكتشفنا هذا المكان غير بالصدفة، غاديين في الطريق بان لينا هذا المنظر هذا، يعني جذب الانتباه ديالنا، وقفنا هنايا. وصراحة راه ما تندمش وقفتي هنايا، يعني راه واحد المكان وواحد الشعور راه لا يوصف، يعني بلاصة زوينة زوينة بزاف هنايا بنواحي مدينة الدار البيضاء، واللي بغى يجي ليها يعني راه مزيانة والحمد لله. يعني شوفوا الخير، يعني هاد الشتا اللي صبات رجعت بالخير ورجعت بالفائدة. ويعني نشوف تبارك الله الربيع هنايا، النوار، الهواء هنا راه نقي، ال moral ديالك يصفى وتحس بواحد الراحة وواحد الارتياح. يعني صراحة ما كرهتش كاملين المتابعين الكرام يكونوا معنا هنايا ويعيشوا معنا يعني هاد الاجواء هنايا ويتsoulageاو ويرتاحوا، وتكون الفرحة فرحتين ديال العيد، وتكون الاجواء جميلة هنا متابعينا الكرام. اذا بلا ما نطول عليكم، اللي كيشاهد القناة ديالي اول مرة يضغط على زر abonner ويفعل الجرس ويpartager مع الاصدقاء ديالو. حنا ديما كنتقاسموا معاكم اي موضوع اي حاجة، وديما الجديد على هذه القناة هذه اللي هي قناتكم بالدرجة الاولى.